السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة فادي. اليوم غادي نقادو بريوش بكريمة كتجي زوينة ديال الحامض، وكنديرو فيه طريفات ديال الشكلاط. كيجي رطب وهشيش ومفشفش، كيبان لكم الشكل ديالو تيجي زوين. وشوفوا العجينة ديالو كتجي مفشفشة ورطبة. نخليكم دابا باش نقادو هاد البريوش. كريمه نحتاجو صفر بيضه، حامضه محكوكه، عصير نص حامضه، كاس ديال الحليب، ومعلقه ديال لا كريم باتيسيير. كنجيبو كاسرونه كنوضعو فيها الحليب ديالنا، كنزيدو عليها العصير ديال الحامض، كنزيدو عليها القشور ديال الحامض ولا لوزيس، وكنزيدو عليها صفر بيضه، كنزيدو عليها لا كريم باتيسيير، وكنبقاو نخلطو المكونات كاملين مزيان حتى ما يبقاو لا تكتلات لا حبيبات لا حتى شي حاجه. ومن بعد غادي نردوها فوق النار حتى تعقد لينا ويدينا ما نحيدوهاش من التحراك. من بعد ما عقدت كتبان لكم انها بدات كتشد راسها وبدات كتغلى، غادي نحيدوها من فوق النار وغادي نخليوها تبرد وندوزو باش نقادو العجينه ديالنا. العجينه غادي نحتاجو خماره، الملحه، واحد فاني، معلقه صغيره ديال خميره الخبز، ومعلقه صغيره ديال حليب بودره، صفر بيضه، ونحيدو البياض ما نديروش، والزبده غادي نديروها حتى الاخر ديال العجينه. غادي نديرو 3 الكيسان ديال الفورص، نزيدو عليهم دوك المكونات اللي قلنا كاملين، ونزيدو صفر بيضه، وغادي نجمعو كلشي بالماء دافي. نخليو العجينه قاصحه وهي كتدلك تتقرب نسالي العجينه ديالها، عاد غادي نزيدو الزبده باش تبقى هشيشه. من بعد ما سالينا العجينه ديالنا وخليناها ترتاح، غادي نكوروها بحال بغينا نديرو المسمن، وغادي نوجدو كاس وزليفه فيها الفورص باش غادي نقادو ديك الثقبه اللي كتكون ولا ديك الدائره اللي كتكون الوسط بحال كما تيبان لكم. راه كنديروا الكاس في الطحين وكنبقاو نضغطو مزيان على العجينه حتى كيخرج داك الفراغ. راه الطريقه سهله. من بعد غنبداو نعمرو داك الفراغ بديك لا كريم اللي درنا ديال الحامض، ونضيفو عليها الشكلاط. دابا راه درناها الفوق كطيب، كيبان لكم ان البريوش ديالنا راه كيتنفخ. من بعد غنهبطوه لتحت. من بعد ما وجد البريوش ديالنا بكريمه ديال الحامض كيجي على هاد الشكل هذا، كيجي المذاق ديالو رائع جدا، والمذاق الحامض كيتواتى بزاف مع الشكلاط. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وانكم استفدتوا منها، والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.